هل تحلم بثراء دون كد؟ هل تشعر بالإحباط كلما فكرت في إمكانية أن تنفذ الأموال التي بحوزتك وأنت تقترب من نهاية الشهر؟ هل ترغب في أن تعمل وقت ما تشاء وفي أي مكان تشاء دون أن تستجدي رئيسك في العمل كي يعطيك إذنا بذلك، أو حتى دون أن تضطر إلى عمل الترتيبات اللازمة لهذا الأمر قبل ذلك بعدة أسابيع؟ هل ترغب فقط في أن تتمتع بقسط أكبر من الحرية والوقت الكافي الذي تقضيه مع أسرتك وأصدقائك؟ هي مجموعة من الأسئلة طرحها جاري باركر في كتابه الذي يحمل عنوان الدخل السلبي: كيف تكسب الأموال من المنزل؟ وأجاب عليها بقوله: إن الشخص بمقدوره أن يكسب الأموال حتى وهو نائم على فراشه، أو يستمتع بقضاء وقت على الشاطئ، أو مشاهدة الأفلام، موضحا أن كل ما يتعين على الشخص فعله هو أن يحدد نوعية العمل الذي يرغب في القيام به كي يرى الأموال وهي تتدفق عليه لسنوات مقبلة. الدخل السلبي هو مصطلح اقتصادي يعني الحصول على دخل منتظم دون الحاجة إلى إنفاق وقت على العمل، ويؤدي تحقيق الدخل السلبي إلى الحرية المالية. ويمكن تعريف الدخل السلبي أيضا بأنه الدخل الذي يأتيك عن طريق مشروع أو استثمار لا يتطلب حضورك الدائم، بعكس الدخل الإيجابي أو النشط وهو الذي يأتيك عن طريق أي عمل تقوم به أنت بنفسك كالوظيفة أو المهنة مثلا. ومما لا شك فيه أن الأثرياء يركزون على النوع الأول من الدخل السلبي، لأنه يوفر ميزة أخرى لا تقل أهمية عن المال، وهي الحرية، حيث إن بعض مصادر الدخل السلبي لا تتطلب أي نشاط عملي غير استلام الأموال. ويقول المؤلف إن تنويع مصادر الدخل الخاص بالشخص أمر بالغ الأهمية لحماية نفسه وعائلته ضد الصعود والهبوط الذي لا يمكن تجنبه من الدورات الاقتصادية والصناعية غير الثابتة بسبب المخاطر المالية التي تأتي من الاعتماد على مصدر واحد للدخل مثل وظيفة أو عمل. فينصح المؤلف القراء بالبدء في خلق فرصة أخرى واحدة على الأقل أو أكثر لتكون بمثابة دعم لك لتجنب تيارات التدفق النقدي. وذكر المؤلف أن هذه الفكرة هي ما يسعى لتوصيلها للقراء في هذا الكتاب، تضمن الصيغة الملائمة لهم للبدء في إنشاء شركة عبر الإنترنت وبأقل تكلفة ممكنة. إليكم بعض الاستراتيجيات البسيطة المذكورة في الكتاب. أشار المؤلف إلى أن الاستراتيجيات التي ينتهجها في كتابه بسيطة جدا وسهلة جدا من حيث تنفيذها، كما أنها قوية لدرجة أنها قد لا يمكن تصديقها عندما يطالعها القارئ. ويرى أن هذا الكتاب يستهدف خصيصا الأشخاص الذين يخططون لتأسيس شركة جديدة على الشبكة العنكبوتية، أو حتى الأشخاص الذين يمرون بعثرات مالية شديدة، أو الأشخاص الذين تسيطر عليهم حالة من الكسل فيظل لديهم الدافع والحافز لتحقيق النجاح. وأكد أنه إذا ما اتبع القارئ هذه الصيغة بنسبة 100% في فترة قليلة قوامها شهر أو شهرين ستكون النتائج الإيجابية حتمية. ولفت إلى أن هذا الكتاب يبسط كل شيء يمكن أن يستغله المرء لتحقيق الأموال عبر شبكة الإنترنت. وأوضح الكاتب أن كتاب الدخل السلبي كيف تكسب الأموال من المنزل تم تأليفه كي ينقل أي أحد يقرأه بتمعن من مجرد شخص مبتدئ إلى خبير، وذلك بفضل المعلومات النافعة والمؤثرة والتي من السهل على أي أحد استقاؤها وتطبيقها في الحياة العملية بأقصى فاعلية وفي أقل وقت ممكن. وأوصى باركر بقراءة هذا الكتاب إذا كان الشخص يبحث عن سبل حقيقية لكسب الأموال من المنزل وتأسيس شركة مستدامة تدر عليه أرباحا لفترة طويلة مقبلة، وكذا استخدام نظام مرن. وأيضا إذا ما كان الشخص يرغب في القيام بهذا العمل في وقت فراغه أو حتى بنظام الدوام الكامل. قيمة كبيرة. رأى المؤلف أن الطريقة المثلى الوحيدة التي يمكن للشخص بها أن يحقق الأموال على شبكة الإنترنت ويستمر في كسب الأموال لسنوات تتمثل في تقديم قيمة كبيرة عبر شركة إلكترونية احترافية تطبق وسائل التكنولوجيا الحديثة في الوصول إلى أكبر قدر من العملاء حول العالم، بما يسهم في النهاية في تحقيق عائدات كبيرة ومستدامة. وأوضح مؤلف الكتاب أنه عندما يؤسس الشخص شركة احترافية على الإنترنت فإنه يثبت بذلك جدارته ويؤكد مصداقيته، ويثبت للعملاء المحتملين أنك تدير شركة حقيقية، ما سيعزز بدوره جسور الثقة بينه وبين العملاء ويشجعهم على التعامل معك دون خوف أو شك.
وأضاف أنه عبر تأسيس الشخص لشركة احترافية إلكترونية فإنه يعرض صورة ذهنية إيجابية للعملاء المحتملين، ما يعني أنك لن تختفي فجأة من السوق بأموالهم أو تفشل في الوفاء بتعهداتك لهم. الإرشادات الأربعة لتأسيس شركة ناجحة على الإنترنت هي التالية: أولاً، تحديد هدف الشركة. فلكي تتمكن من إنشاء شركة إنترنت ناجحة تحتاج إلى الغرض الذي سوف تنشئ شركتك من أجله، فهل سوف يكون مثلاً سوقاً للمنتجات الإلكترونية أو مقدماً للخدمات كاستضافة أو تصميم للمواقع؟ أغلب الشركات التي تفشل تكون بسبب عدم تحديد أصحابها للهدف أو الغرض بشكل محدد لشركتهم. ثانياً، قم بتطوير نفسك. حتى تستطيع النجاح عليك أن تقوم بالبحث والتنقيب في سوق العمل والبحث عن كل جديد لمواكبة التطور الذي نشهده يوماً بعد يوم في سوق الإنترنت. فيجب أن تعمل على تطوير نفسك وتعمل على تقديم الأفضل حتى تستطيع أن تكون منافساً قوياً في سوق العمل. ثالثاً، عليك أن تختار فريق عمل جيد. يجب أن نعلم جميعاً أن اختيار فريق عمل جيد هو الأساس عند إنشاء شركة إنترنت يراد لها النجاح. فيجب أن تختار أشخاصاً يتمتعون بالحيوية والالتزام بجانب أن يكونوا متخصصين وذو خبرة عالية في المجال الذين يعملون به حتى تستطيع أن تحقق النجاح المطلوب. كما يجب عليك ألا تهمل الدور الرقابي على الموظفين الذين يعملون معك، لأن الإهمال يولد الفشل ويتسبب في انهيار أقوى الشركات. رابعاً، عليك الاهتمام بالدعاية اللازمة لشركتك. عليك الاهتمام بالجانب الدعائي وأن تقدم وصفاً موجزاً عن المنتجات والخدمات التي تقدمها حتى تعمل على إشهار شركتك وجذب الكثير من العملاء للتعامل معك. ويجب الاعتماد على تقديم عروض جيدة حتى تضمن منافسة الشركات الأخرى وتحقيق النجاح الذي تحلم به. كان هذا ملخصا سريعا لكتاب كيف تحقق الدخل السلبي وكيف تكسب الأموال من المنزل. ننصحك بقراءة الكتاب بشكل جيد إذا أردت بدء مشروع حقيقي على الإنترنت. وكما دوما نتمنى أن تكونوا قد استمتعتم وحققتم الفائدة في هذا الملخص. نلقاكم مع ملخص قادم دوما مع قناة ملخصات كتب. إلى اللقاء.